اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. تنسينا ما أبكانا
وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا
تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا.